ال courgette، القرعة الخضراء معمره بطريقة زوينه. تبعوا معايا الطريقة والمقادير ديال هاد الوصفة، كتجي فعلا رائعة، كتستحق باش تجربوها. كناخذوا القرعة هذه ال courgette، من بعد ما هكا نجروها واحد شوية، وناخذوا واحد الموس من هذوك الموس اللي كنصايبوا به ال dessert، ما كيكونش ماضي صافي، وكنحاول نحيد لها داك اللب ديالها. هذاك الموس كيسهل عليك العملية الا ما عندكش ديك الاله الخاصة باش كنحيدوا القلب ديال القرعة. صافي غنستمر بحال هكا تنحيد ليها كاع داك القلب ديالها، نخويها من الداخل يعني. هاد اللب اللي غادي نخوي راه ما غاديش نحيدو، غادي نديرو فوق البصله. درت البصله شنايف، وغادي ندير هذاك اللب اللي حيدت ديال القرعة في قلب الطاجين، هذاك هو اللي غادي نفرش. وغناخذ المقادير نقسمهم على